أهلا بيكم. مارغريت تاتشر المرأة الحديدية رئيسة الوزراء في إنجلترا في فترة الثمانينات، كانت الفترة بتاعتها بتشهد برنامج من أكبر برامج إنشاء الطرق. وبعد فترة ابتدت ناس كتيرة تلاحظ إن كتير من الطرق اللي اتعملت دي اتملت بسرعة جدا، فكانوا بيتساءلوا هل احنا لما بنوسع طرق وبننشأ طرق جديدة هل دايما بتبقى زي ما احنا متصورين؟ فالفترة دي الحكومة برضو سألت نفس السؤال وشكلت لجنة عشان تشوف الاستثمارات دي بشكلها عامل ازاي، امتى بتبقى مفيدة. شكلوا لجنة سنة 94 طلعوا بتقرير 94، انا بكلم من 26 سنة، طلعوا بتقرير بيتكلم على ظاهرة اسمها induced traffic، المرور المستحث، وده اللي هتكلم عنه النهاردة. باختصار تقرير 260 صفحة هلخصه، بيقول ان بعد دراسات كتيرة اتعملت بشكل علمي لقوا ان الطرق لما بتتوسع عامة بتتملي عربيات لسبب بسيط، ان هي بتسهل المرور، فبالتالي ناس اكتر بتبقى مقبلة على انها تشتري عربيات وانها تسوق اكتر كيلومترات اكتر، فبالتالي بتتملي بسرعة. فبنرجع تاني لنقطة الصفر، يعني معنى كده ان المرور المستحث هو تأجيل لمشكلة. نيجي نبص مثلا على نموذج لمدينة من اجمل مدن العالم، باريس. بيجي مخطط المدن يبص على صورة زي دي، شايفين الزحمة؟ هو بيقول ايه؟ بيقول الله جميل جدا، المرور هايل، لان هو مش بيبص على مرور المركبات، هو بيبص على مرور المشاة. ومن هنا ابتدت دول كتيرة تبتدي تعمل أبحاث شبيهة وتتفق مع النتائج اللي حصلت من سنة 94، من 26 سنة، إن في فعلا في كل العالم بيشوفوا ظاهرة المرور المستحث. فبالتالي اللي بيخطط لمدينة بيبص على أبعاد تانية زي مثلا المشاة والدرجات، المواصلات العامة، يبتدوا يخططوا المدينة بحيث الناس تبقى قريبة من احتياجاتها، وان هم يهتموا بتشجير والمساحات العامة، وان يبقى في مدينة زي اللي احنا شايفينها ممكن يوصل السياحة فيها ل 20 مليون سائح في السنة. انا مش بتكلم على الدولة، انا بتكلم على مدينة واحدة زي باريس. فبالتالي نبتدي نشوف ايه اللي ممكن يحصل لو ابتدينا نحل المشكلة دي بطريقة تلقائية، ان احنا ايه ده في زحمة مرورية، طب تخطيط الطرق هيقول ايه؟ نوسع الطرق، ايه اللي هيحصل؟ في واحد عمل كده مونتاج لطيف بيتكلم هو باريس هيحصل فيها ايه لو احنا ابتدينا نحل بشكل تلقائي اللي هو انقرض من 26 سنة. فزي ما احنا شايفين المدينة هتتدمر، مش جاذبة للاستثمار ولا للسياحة ولا مؤهلة للسكان ولا للمشاة ولا للدراجين وغيره. فبالتالي قيمة العقار بتنهار والمدينة بتتدمر يعني باختصار. فابتدى العالم كله من 3 عقود يفهم ظاهرة المرور المستحث. في تقرير جميل بيتكلم على 10 نماذج لدول مختلفة، لو حابين تقروا أكتر، شالوا الطرق، يعني بيحلوا مشاكل في المدينة من خلال ان هم يشيلوا طرق معينة. مش كل الطرق كده، في طرق طبعا بتبقى مهمة. يعني مثلا جنوب كوريا، وانا كان ليا الحظ ان انا زرت المنطقة دي، في جنوب كوريا في مدينة في تشونغشون كان في دبل داكر، طريق سريع دورين، اتشال علشان يحلوا مشكلة استدامة في المدينة، لأن التوجهات كلها دلوقتي مفاهيم المدن المستدامة sustainable cities. فبدل الطريق ده بقى فيه مرور للمشاة، مساحات عامة، مسارات مختلفة للدراجات، وإعادة تخطيط للمدينة بحيث أن الناس احتياجاتها تبقى قريبة، وبقت قيمة العقار اتحسنت وبقت جاذبة للاستثمار والسياحة وغيره. أحب أنهي العرض ده بمقولة جميلة جدا قالها محافظ أسبق لمدينة بوجوتا عاصمة كولومبيا، إنريكي بينيالوسا. قال باختصار هي تحضر المدينة مش بيقاس بكمية الطرق اللي بتتسافلت فيها واللي بتتعمل، تحضر المدينة بيقاس بقدرة الطفل ان هو يركب عجلة بسلام وأمان وحرية في المساحات العامة وفي الطرق. فبكده أقدر أنهي العرض ده عن مفهوم نقدر نبتدي بيه نخطط لمدينة مستدامة sustainable cities. الفيديو القادم هنتكلم على هل العكس برضو صحيح، ان احنا لما بنضيق طرق هل بيختفي كمان مرور؟ انتظرونا في الحلقة الجاية. شكرا.